السلام عليكم. رانا مع خونا الياس قادم هنا في سبيطار تاع واشنطن دي سي في الامريكان. راهو عنده شهر ونص من اللي راهو هنايا، وحب يوجه رسالة للشعب الجزائري وللسلطات في الجزائر. خويا الياس. خاوتي، خاوتي العزاز الجزائريين، عاونوني نروح للدار، عاونوني نروح للجزائر. قولوا للرئيس طبون يعاونني، الله يسجيكم. ما حبيتش نموت هنا، حبيت نجي مات في بلادي، وانا نحبكم بزاف. شعب الجزائر بزاف عزيز عليا. خاوتي، لا تقدروا ماذا بيا تعاونوني وهضروا مع الرئيس باش يجيب لهنا. راني معذب بزاف، راني معذب بزاف وراني وحدي. هم يجوني الشباب يزوروني، الحمد لله. يا الخاوة، لا قدرت العزاز، لا قدرت تعاونوني، يعطيكم الصحة وبقاو على خير.